هو حديث غير مكتوب، ولكن فيه ايضا ابو زرعه وابو حاتم هذا الحديث حديث مشهور ويستدل به اهل الاصول في اي الابواب؟ تذكروا في اي الابواب؟ لا، عن اصول الفقه. هذا يستدل فيه في باب الامر عن التخيير وعن لا الاختيار. قال اختر اربعا منهن، ما قال ذكر اربع الاول والباقي يعتبرها باطل، جاء فيه عدد من الاحكام الشرعيه. فهذا حديث يذكر في كتب الاصول، حديث معمر عن الزهري عن سالم عن عمر رضي الله عنه ان غيلان بن سلمة الثقفي اسلم وله 10 نسوة في الجاهليه، له 10 نسوة في الجاهليه فاسلمنا، فامره النبي صلى الله عليه وسلم ان يتخير منهن يتخير. فهذا الحديث ظاهر اسناده الصحه ولكنه حديث مرسل، فهو معلول بالارسال. رجح الائمه كونه مرسل ومرسل من اقسام الصحيح. يقول الترمذي سالت الامام البخاري، يعني سالت محمد بن اسماعيل عن البخاري عن حديث معمر عن الزهري عن سالم عن ابيه عن غيلان بن سلمة انه اسلم تحته 10 نسوة. قال هو حديث غير محفوظ، انما روى هذا معمر بالعراق، ومعمر من الثقات اذا حدث عن كتبه، اما اذا حدث عن حفظهم فان حديثه مضطرب، فكان معمر لا يحدث عنه، ولكن لما ذهب الى العراق حدث باحاديث واضطرب فيها، وهذا معمر مضطرب في حديثه يتحدث بغير بدل. وغيلان بن سلمة هو صحابي، يعني غيلان بن سلمة إذن يعتبر بن مالك من بني عوف من فقيه، له 10 نسوة يعني تحت اسمته، فأمره أن يتخير منهن، أي أن يؤتي 4 من اللاتي معه من 10 ويطلق ويفارق سائرهن، يعني 6 نسوة. فهذا الحديث أقر النبي عليه الصلاة والسلام غيلان على نكاحه، ولم يجدد النكاح الذي كان ثانيا من الجاهلية. فلما أسلم أقرهم على عقد النكاح، ولذلك ليس مشروعا إذا أسلم مسلم جديد من عقد فنقرهم على النكاح. فهذا نص صريح لتحديد الحد الأعلى من الزوجات وما أربع زوجات اثنان وثلاثة ورباع يفسروا هذا الحد، لا كما قال بعض البدع وقال ان المقصود بالحياه 9 اثنان ثلاث ورباع 9 كما قاله يعني بعض البدع. هذا كما خالف يعني مشهور عند اهل العلم. يتخير 4 منهن يعني مقيد بالعدد 4، فليس للحر ان يتزوج اكثر من 4 نسوة. قال ابن قدامة اجمع العلماء على، ولا نعلم احدا خالفهم الا شيئا يحتمل عن القاسم بن ابراهيم انه قال اباح 9. فهذا يعني مخالفه الواحد والاثنين في مسائل الاجماع، يعني اذا قال وهذا ليس بشيء لانه خرق للاجماع وترك للسنه. فهذه الاحاديث ما جاء في معناها
حجة عند أئمة الإسلام أن ليس للمسلم أن يتزوج أكثر من